الأكلة الأقرب إلى القلب والأكثر سرعة بالتحضير يلي كلنا بنحبه، صغير وكبير بيطلبوا منا، شو هي؟ النودلز. بآخر أخبار ال social media أن النودلز مش منيحة، بتعمل سرطان، ما لازم ناكلها، مضرة بالصحة، ما لازم تنعطى للولاد، وكتير بعد أخبار عم تنتشر عنا. هالشي حقيقة أو كذب؟ رح نكتشف هالموضوع مع أخصائية التغذية ملك الشيخ علي. يعطيك العافية حبيبتي. الله يعافيك. رح نحكي أول شيء، أهم شيء بس ما نقرأ شو نشوف ال ingredients، من شو المكونات مصنوعة. خلينا ناخذ هيدي المكونات بشكل عام. في عنا كلمة اسمها MSG او monosodium glutamate. شو هو ال monosodium glutamate؟ ال monosodium glutamate هو عبارة عن املاح مصنعه بتنضاف إن كان ما بس للنودلز، للشربات الجاهزة، للمرق الدجاج. شو أهميته؟ هو بحسن الطعمة شو ما كان محطوط بقلبها، إن شاء الله يكون محطوط بقلبها بقايا اللحوم، عظم، شو ما كان خالطيننا، بحطوا هذا ال monosodium glutamate بضيعوا لنا الطعمة. بالضبط، لأنه هو بيشتغل على الجهاز العصبي وبخبر إنه هيدا الشيء اللي أنت عم تاكليه كثير طيب. فهون مشكلة ال monosodium glutamate. هلا ال monosodium glutamate ما موجود بس باسم ال MSG، يعني انتم قريتوا بال ingredients MSG معناتها هو ال monosodium glutamate، لا، ممكن يكون موجود باسم منكهات طبيعية، ممكن يكون موجود باسم نشا الذرة او E 621. انا هيدا اللي بشوفه بكل شيء يعني. بالضبط، فهو هيدا ال monosodium glutamate. هلا شو مضاره لل monosodium glutamate اللي نحن عم نحكي عنه؟ لقوا انه هو بسبب سرطانات، انواع محددة من السرطانات، بسبب امراض القلب ومشاكل الشرايين والقلب، ممكن حتى بيعمل سبب للخرف، توصل لهالدرجة. السمنة كمان من الأسباب السمنة، وأيضا عند الأطفال، وللأسف إنه النودلز كثير بيكونوا الأطفال بياخدوهم، هو ممكن يعملهم الحركة الزايدة. سؤال، بقلب النودلز نحن بنشوف الظروف. مزبوط. اللي حاطين البهارات، هي المؤذية؟ البهارات لا، النودلز الأساسية في كمان دراسة قالت إنه ممكن في بعض أنواع النودلز، ما رح أقول الكل، بينحط لهم wax كرمال لما ينطبخوا ما يلزقوا على بعض، وبالتالي كمان انتم تخيلوا عم تاكلوا wax قد ايه ممكن يكون مأذي على جسم الانسان. فكرمال هيك ان كان النودلز او الشربات الجاهزة او المرق الجاهز يفضل انه الواحد ما ياخذهم. حتى ال monosodium glutamate بنلاقيه بالشيبس، بنلاقيه بالبوب كورن الجاهزين، بنلاقيه بال fast food، بنلاقيه بال fast food يعني مثل الماكدو، ال KFC، كمان موجود بقلبهم ال monosodium glutamate. حتى اللحوم المصنعة، غير ايضا كمان اذا ما بدي احكي، اذا بنشوف كمان على ال ingredients السكر اللي محطوط بقلب الشربات الجاهزة، المنكهات، الملونات الصناعية، وهدول كلياتهم عبارة عن مواد كيميائية. يعني نحن بس عم ندخل مواد كيميائية على جسمنا. كرمال هيك ودائما نحن بنشجع انه الواحد انت اعملي الشوربة بالبيت، ما بيأثر لو الام بدها تتعب شوي، بس بتكون عم تعرف شو عم بتطعمي اولادها، عم بتطعميهم خضرة، ايش شو عم بتحط بقلب هيدي الشوربة. اخبار حزينة بهيدي الحلقة، وبنشوفكم بنرجع بفيديو جديد بحلقة جديدة، ان شاء الله تكون اخبار مفرحة. bye bye.